اي والله مسكين ما نبرين نوم. آمين. ركو نبرين. نعم. عتي مسكين ما نخاس هيدت. سدنت ربي سيات الدان سياي هو. آمين. لما قريب مسكين ما نتيدت يا. نعم. لفي وليس يا قبم تربوت. آمين. الربوت سيل فايز. آمين. يو أتلين قرتي خدا وللت. ربي دلقان كرتين. آمين. ربي وصلين كرتين. أبسي إيجا مقرب بود رفابه. نعم. أبسن كرت لفافاني ربي. نمقر يجو يو أبسن كرت يا رب أبسن عني يجو. نلالي تي أبسن عني. نعم. ربي خير بلاهم ربي سراكم. آمين. ربي رزقي بلون التاخر. آمين. دلقان كرتين ربي رزقي سمي التاخر. آمين. سياهيف تو مسكين مان. آمين. سين بين المشرق والمغرب. آمين. سيفي ورتيتي إلى قيام الساعة. آمين. تولين أقر ربي هقول. آمين. إيمان ربي سيابنا. آمين. الرجال خنا إيمانك ربي إيمان سيابنا. آمين. أبو لبوتي يرو غري أبو ما سخالة. آمين. ربي سيايف. آمين. لبوتي جل ربي سيايف. آمين. ربي سيعوض. آمين. بعد مراد خير ربي سيعوض. إيه إن اللي جنة الفردوس ربي سيعفن. آمين. فردوس مع النبيين. آمين. والصديقين. آمين. والشهداء. آمين. والصالحين. آمين. وحسن أولئك رفيقا. إنسان وجتون إنسان صاحبون واتولي بريدي جابا. نعم. ولك درجة لني متكئين ولقى فتجي. أيوة. أبو غافا كان ممرو جيقون إيادة برني لفاني جاد. صح. أبو ربي وراك سينو أقول. آمين. نبي خيني وجد. آمين. ولا نبي ربي سب. والنبي خيني ربي نواتايس. آمين. ربي برخا قرآناتي. برخا كعبة قرتين وكردور جلتناتي. آمين. ربي سيعمل كيسو. آمين. ربي يا دا مراد خي سيابوتو. آمين. ملكي بيلمين سياخنو. آمين. عبادة ربي سياخنو. آمين. ربنا أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. آمين. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. آمين. نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. آمين. اللهم استر عوراتنا. آمين. أمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا آمين. وعن أيماننا وعن شمائلنا آمين. وأن نغتال من تحتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. خمفوني ربي أفوش. آمين. تنهيروا من ربي كريهاتي. آمين. شباب خيني ربي فورا على آمين. والله ربي فورا على آمين. ربي ندندها مقبرة غرتي كمان jiru jireenya rabbi nurraa haa qabu haa qabu immoo rabbi haa qajeelchuu fi haa itti dabalachuu fadhili rabbi haa dabalu آمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة آمين. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعلى ذلك بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله.